المؤمنين رضي الله عنها قالت: أفضل ما بدي به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي رؤيا صالحة في النوم، فقال: لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلك الصبح، ثم هبط إليه الخلاء وكان يخلو بغارها فيتحنث فيه وهو تعبد الليالي ذوات العدد قبل أن ينزل إلى أهله ويتزود لذلك، ثم يرجع إلى خديجة فيتزود لمثلها حتى جاءه الحق وهو في غار حراء، فجاءه الملك فقال: اقرأ. فقالت: ما أنا بقارئ. قال: فأخذني حتى بلغ من الجحد ثم أرسلني فقال: اقرأ. قالت: ما أنا بقارئ. فأخذني الثانية حتى بلغ فقال: اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. فرجع بها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم جالس فأوضه، فدخل على خديجة بنت خويلد رضي الله عنها فقال: دمرني فضمره حتى ذهب عنه الروح، فقال لخديجة وأخبرها الخبر: لقد خشيت على نفسي وتحمل الكل وتكسب المأدوم وتخرج الضعيف وتعين على نواب الحق. فانطلقت به خديجة حتى أتت به ورقة بن نوفل بن أسد بن عبد الأزد بن أم خديجة، وكان امرأة تنصر في الجاهلية، وكان يكتب الكتاب العبراني من الإنجيل بالعبرانية ما شاء الله أن يكتب، وكان شيخا كبيرا. قد أمي فقالت له خديجة: يا ابن أم سمع مني ابن أخيك. فقال له ورقة: يا ابن أخي، ماذا ترى؟ فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر ما رأي، فقال له ورقة: هذا الناموس الذي نزل الله على موسى، يا ليتني فيها جزءا، ليتني أكون حيا إذ يخرجك قومك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أو مخرجي يا أمة؟ قال: نعم، لم يأت رجل قط بمثل ما جئت به إلا أوتي، وإن يدركني يومك أنصرك نصرا مؤثرا. ثم لم ينشب ورقه أن توفي وفتر الوحي.